الايجابيات اللي كاينه في الخدمة هو انك كتخرج مع الشيفور، كتقدر تتعلم تسوق، يعطيك كاميو تلاقي يديك، كتعلم تبيع وتشري. ولكن بالنسبة للسلبيات هو انك كتسالي مع ما ساليتي السلعة ديالك، تقدر تخدم 10 السوايع، 12 ساعه، تبدا من 6 الصباح تسالي حتى 6 العشيه. السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. كما شفتوا في العنوان وفي الصورة ديال الفيديو، هي انني جبت واحد الدري صديق ديالي عنده تجربه كبيرة سواء مع شركة جوده ولا مع شركة سونترال. اختاريت مجموعة من الاسئلة اللي غادي تنفع الجميع وطرحتها عليه باش يستافد الجميع اللي غادي يتفرج في الفيديو. حاجة اخرى، ان ميزة زوينة اللي كاينه في هذا الفيديو انه جبنا شخص عنده تجربه غادي يتقاسمها مع الجميع، عكس الفيديوهات اللي قدام عندي في القناة. وبالمناسبة اللي سبق ليه وخدم مع شي شركة وبغى يبارطاجي معنا التجربة ديالو ويستافدوا معاه الناس اللي في القناة، ما عليه غير يخلي لي commentaire وديك الساعة غادي نتواصلوا معاه. لكن قبل ما نبداو كيف ديما، الا عييتي ما تقلب على خدمة وما لقيتيش كيفاش تلقى خدمة في هذه البلاد السعيدة، فهاد القناة راه ديالك، غادي تلقى جميع الفرص العمل، التجارب ديال الناس، وهذا الشيء كامل غادي تلقاه في هاد ال playlist. ما تنساناش في الاخر من ال like والاشتراك، ونخليكم مع الفيديو. المهم اخي ايوب، سونترال دفعت ال CV في تيكترا، ديك l'agence ديال الخدمة اللي كاينه في اكدال. اما جوده دفعت لهم ال CV في ال site، وهما كيطلع لهم في ال système بانك راك دفعتي ال demande ديالك وهادي، ومن بعد كيعيطوا لك. فاش كيعيطوا لك كيدوزو ب l'entretien في واحد نص ساعة بحال هكاك، من بعد كيقولوا لك ها هو ال dossier ديالك عندنا، باش نعيطوك تبدا الخدمة. كيسولك قدم لينا راسك، كتقدم ليه راسك، كيقول لك فاش خدمتي هادي، شحال دوزتي معاهم من شهر، شحال من عام. الا كانت contrat مثلا temporaire كتقول لهم 6 شهور ولا عام، صافي هذا ما كان. l'entretien تيكون بالعربية ولا بالدارجة باش ما بغيتي، spontané هضر كيما بغيتي. المهم باش يسولوك اسئلة ديال الخدمة ما عندهاش علاقة بحياتك الشخصية ولا هادي. واخا ايوب بالنسبة للسونترال في l'entretien كيسولوكش بزاف على شنو غادي دير، شنو ال poste اللي غيعطيك تخدم فيه. جوده في l'entretien كدوزوني تما عندهم في الشركة، وكيبقاو يسولوك فاش خدمتي، شحال المدة خدمتي وهادي، شنو البوسطات اللي كنتي خدام فيهم. ماشي ضروري تكون عندك تجربه في داكشي اللي غادي تخدم فيه معاهم. اصلا غير كدوز l'entretien كيعطوك من بعد واحد 15 يوم ولا 10 ايام على حسب الا خوا شي poste، صافي يقولك كتجي تخدم، تجي تبدا. بالنسبة للجودة فاش كدوز l'entretien كتكون باقي ما عطاوك الاوراق لا والو، ولكن من بعد كدوز واحد النهار ولا يومين كيعيطوك يقولك كتجمع لينا هادي وهادي. فاش كتجمع عليهم كيقولك غتبدا معنا غدا على حسب ال poste الا كان خاوي عندهم، راه كتبدا ديك الساعة داك النهار. لا سونترال تكون ديك الساعة عطيتيهم الاوراق وكتسنى انهم يعيطولك باش دوز l'entretien، غير كدوزو صافي كدوز واحد لي شحال بحال هكا واحد السيمانة ولا 10 ايام كيعيطولك. المهم هما على حسب ال poste الا كان خوا تيعيطوك تخدم، كان باقي مرة تتبقى تسنى النوبة، تسنى على حسب شوف شحال شهر، 15 يوم ولا 20 يوم. المهم une fois كتحط الاوراق تتعرف راسك غتخدم. بالنسبة للجودة فاش كتدخل تقيد في ال site كتلقى 3 البوسطات، هي كتلقى vendeur، هي كتلقى شيفور، هي aide vendeur. انت كتمشي على حسب داكشي اللي بغيتي انت. الا كان عندك permis ال camion راه كدير لهم شيفور، كان عندك مع الحساب تشد الروسيطه داكشي راه كدير لهم vendeur. ماشي باغي تهنى مع راسك تشد 3000 درهم راه كدير aide vendeur. بالنسبة للسونترال داك الشيف كيحطك في poste مثلا ديال الشيف ديال السلعة، ولا كيحطك في الفريغو، ولا كيحطك مثلا في laboratoire صافي، ولا في المكازا. هادو هما البوسطات اللي كاينين. بالنسبة للجودة اخي ايوب، فيها ال contrat 10 شهور وما قابلش للتجديد. سونطرال كيديروا معاك 6 شهور، حتى هما ما قابلينش للتجديد، حتى داكشي تسالي كتمشي في حالك. كيعطيوك واحد الدبلوم بحال شهادة اعتراف بانك راك كملتي معاهم ديك 6 شهور كامل. بالنسبة لل vendeur، الا كنتي يلاه بادي معاهم كيبداو معاك بديك 3500 درهم، يلاه ديك الساعة كتبدا. من بعد الا ضرب شي واحد العام ولا عامين ولا رسموك راه كيزيدوك ديك الساعة، كتوصل لك شي 4000 درهم. بالنسبة لل poste ديال الشيفور كيعطيوك ما بين 4000 حتى 5000 درهم على حسب الاقدميه، تقدر تكون حتى اكثر، ولكن aide vendeur كيتخلصوا 3000 درهم. لا خي ايوب، خلصها fixe عندك، واخا تخدم 14 ساعة، 12 ساعة، 8 السوايع، الخلصة عندك fixe ديما، كتزيد عليها ما كتنقص. جوده اخي ايوب ما عندهمش shift، عندهم اللي كيخرجوا الصباح وعندهم الدراري اللي كيخدموا في الليل، هما اللي كيستفوا لك السلعة في الكاميون. ولكن السونطرال عندهم ثلاثة د الشيفتات، كاين shift الصباح ود العشية وديال الليل، كلها كيخدم 8 د السوايع. بالنسبة لل repos راه ديما كياخذوه نهار الحد. بالنسبة للجودة، الايجابيات اللي كاينه في الخدمة انك كتخرج مع الشيفور، كتقدر تتعلم تسوق، يعطيك الكاميو تطلق يديك، كتعلم تبيع وتشري. ولكن بالنسبة للسلبيات هو انك كتسالي مع يشما ساليتي السلعة ديالك، تقدر تخدم 10 السوايع، 12 ساعة، تبدا من 6 الصباح تسالي حتى 6 العشية. وبالنسبة للتعامل راه تعامل مزيان، ما كاينش زعما شي واحد كيحكر عليك ولا كيبغي يبان عليك، ولا كيقولك مثلا الخدمة اللي غدير صافي كديرها وكينساك، صافي ما كيبقاش كل مرة جاي لعندك يقول لك فلان دير هادي دير هادي، ولكن الخدمة راه تتبقى غاده على طول النهار.